فلنذهب في رحلة سكسويل. بدينا تسجيل الحلقة، يلا روح. تشوف على اليسار، تشوف لف الشاشة، تشوف الاخضر الحمن اللي في السماء. لا. right click تحرك. يسار. خذ يسار، روح له، بس حاسب حفر لان هناك ال beacon مالنا حاطين علامة نحن مجمعين سامان، بسير اشله. قيادة، قيادة معنا قيادة. والله انك وحش، بس حلوة سالفة ال beacon ترى نصور. شوف السيارة على اليمين، هذا بالمطبخ اللي يسوي البيض، شفتها قاعد يدور. ها اللي يدور؟ شوف نفس، شوف الحين السيارة wind turbine. wind turbine هذا؟ مال البيض، هذا يسوي بيض، عرفت؟ ايه اي والله نفسه يسوي بيض. مخفوق. مخفوق؟ قلت لي الاخضر. ايه الاخضر. ها beacon نحن نعق على الارض تي ما كنا، عرفت؟ الازرق شو كان عندنا نصر؟ ما في كهرباء. الازرق اللي في تحت كهرباء، الأرض. في كهرباء. في. ما اقدر امشي. ارجع reverse زين تشوف. حتى reverse ما يصير. شوف ما يصير يمكن. والله. ما في شيء قدامي. لحظة. ايه. تريا نزلت انا. هذا هو، هذا. يسي، حرك، تعال. وقف، وقف، احنا مركبين، وقف. لا عادي، عادي. تعال سوق. سوق، اركب. يلا، بسم الله. يلا نصر يركب ويا الحمن. يلا. يلا يا حمن، حمن حاسب من الحصان، عادي ينشب ترى. إيه. الحين بنشيل research الحمن وبنسوي مركبة فضائية مكوك وبنصير كوكب جديد. okay. بنبدا من اول وجديد، بعد احسن لك انت تعرف وتفهم اللعبة شوي، لان من نص التي اي لعبة بتكون زفت. لا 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 سيدس، هي هذا هي بس يصير وقف عند ال beacon عند بس الباب. حفرة. لا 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 حفرة. لا ما عليك والله انه ذيب. كفو الحمن والله. نزلت الحفرة يعني ولا؟ لا لا لا، خلي السيارة هنا. خلها برا. وقفها قدام قدام قدام، بنوصل اكسجين لتحت. بس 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 بس. وين هذا هو. يلا استوى عندنا اكسجين، خلينا نروح. الحين الحمل هاي اللي بنشيلهم تحت، نحن عندنا بنوصلهن، نبى نوديهن ال base عشان نسوي research. ترى شو اللعبة تجيب شغلات من الكوكب تسوي عليها research، عرفت؟ شو الكوكب شنو الحين؟ شو يسمونه؟ نصر شيلوا من عند الباب هناك، شيلوا من عند الباب من فوق، انا بعقهن هناك. okay تعال. اذا ما انترست السيارة بنصير بكهف ترى، في عندنا مليون هناك، وحب وحدة. تعال. ايوه بس. هي الحين ال control مالها شي شوي غريب، funky تحس اول ما تبدا اللعبة، بس تعود عليها عادي تستوي. بس ما في شيء هناك، شو هاي وديهم فوق. نسوي حركة النملة، عرفت؟ بس لا الحين من تعرف لها تبى تسوي سامان عقب. قلت شنو. زين خلينا نركبهم في السيارة أنا، دام انتو اثنين، والله كشخة يوم ثلاثة يا ريال، تحس تروم تتحرك يا ريال. الحين هاي اللي نعقهم في عندنا research center الحمن، يعطونا points شي research، نقدر نسوي فيه research نستكشف سامان جديد. أنا شو الفائدة باللعبة؟ انك تسوي survive، تروح كوكب ثاني لين توصل الارض، ترجع تشوف في موارد في كوكب ثاني بس. ايه تسوي اشياء. scientific game هاي يعني، مش انه it's my kind of games، عرفت؟ نصور هذا ورا تركب ثنتين. بعد في research ترى ما نشلوا على فكرة وايد بعد. نصور ورا هاي ورا ترم شو اسمه؟ ترى تركب ثنتين هني في هالسيارة. يا ريال؟ والله. هده هده. يا ود هذا خليل. هده. هده. هذا هو. هذا حمد. اول شو؟ لا بعده. وين full يا ريال؟ في مكان حق اثنين أربعة غير. ننزل تحت، نجيب اللي تحت عاد. في والله يباله resource full. شو وين الاول وين الحين؟ شوف كم research له. زين. على الحمل. ما في أول سهل. شيء شي. ما في لا. لا. بس في بس هاي- بس في ضراط لازم تخوز عنه. زين صدق ترى ما قاعد امزح ها. نروح نبي research اللي تحت نصر. يلا. بنسير الكهف تحت، بس بنسير يمين، شو رايك؟ يلا. تعال لفيت يمين انا نصر. حمل حمل هني ورا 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 هني. ايوه. غريبة ما في تحت ال research هذا. لا هالمكان اللي بنطيح اذا جينا نصر. حاسب اللي جاي. بنطيح. الحمل شوف البار الازرق اللي في ظهرك. هذا الاكسجين. اكسجين، إيه، يوم ينقص رد عند هذا التتر. خلنا نرجع. بتحصل شيء نقط زرق شي على اليدار. اكسجين. والله الحمل تيتانيوم وايد صعب، ولا بنسوي لك، ما عندنا تيتانيوم. بنسوي لك اكسجين زيادة بس ما في. معك بابور. طيب. نصر شيل كل شيء خلاص. والله تشوف النقط الزرق. تعال تو نصر خبرك، ليش قاعد اخبرك مرة ثانية؟ وين راحوا هذول ال beacon مالنا؟ ثاني. هال beacon موجود، سايرين لنا نحن. هذول research. nice. انا قاعد اشيل الامونيوم عرفت؟ حسب اعبي هناك. thruster بعد نشله. thruster، ما ادري نروم نركبه اصلا؟ ما نروم صح؟ ما عندنا ونش، ما عندنا شيء. خلنا نشيل ال research عليه. يبغانا نصير تحت. بس يبالنا شو اسمه نصر اذا بنصير تحت. tethers يبالنا. صح؟ صح. في research عند هاي، شوف هاي ال research جاهزات. ايه. هني ما شيء زاد صح؟ بس satellite دي. لا هذا من research اثنين هني. اثنين، انا بشيل واحد انت واحد. الحمن هي. هاي واحد هذا بس. لا، جاهز. لا. هاي ما في ثاني. فوق تعال، ذكرت المكان تعال. فوق يسار الخايس هناك. هني. وين الحافرين احنا؟ تعال عبدو. الحمن ترى المكان ملغى مسخ. تعال. ترى انت كنا تيمو. انا؟ ولا منو؟ صح. ايه صح، قلت تيمو. جيجي. هاي الحاسب انا ما خلينا ندقهم. بازوكا هذا. هذا research واحد. research واحد. بصير بودي. الحين انت حاسب على الاكسجين لانه وايد عندك بيخلص سرعه. ايه. هذا يسمونه الحبوب الاكسجين اصلا. التايديوم. كفو. الله. بموت. بعرض هياط. okay هني في resource. انا شوي صرت درب هناك يسار، حصلت شو اسمه بروحه قد بحفر. تحته يمكن احصل research لانه في research points. الحين شفت هاي ال research؟ هاي يعني قبله بشعره. يكونون شي مندسين تحت. اوه في تحت research. I think so. Yep. حصلت research. I knew it. Research الصعب. والله research صعب هذاك ب 6000 7000. تسمع الصوت الحين؟ في عاصفة جاية فوق. ها شو extender هذا؟ مال الكهرباء شي هالسوالف. I want to know what it does. زين. بشيل وياي. نشيل ال thruster نصر، شو رايك؟ لا. اظن قيمنا الكهف اخرين. بس ما في، ما نروم نشيل زيادة. انا بشيل ال thruster. Use. يلا. يلا الحين نشيل لك واحد، تعال ويانا. الاخضر هذا؟ ليش العصفه وصلت داخل؟ اي سؤال. شيء، اي research هاي ليش الا بس. تعال. باقي اثنين هني ورا ترى. بنجيبهم، بنعقهم تحت نفس المرة الماضية، بنطلعهم فوق حركة النملة. الحين انت تعرف هني شو اكشن، انت ميت يا ريال، جثث الدنيا. اي شي scientific game الحين تعرف؟ هسه ما ادري ما جازت لي. والله بتجي كوكب ثاني بتشوف. والله تعرف انا عندي subscribers بليت نزلها، انا نزلت عرفت؟ وين صار؟ نحطها هني ولا شنو؟ هي نحطه هني بعدين نطلع فوق. تعال شيل الثاني. اريح لنا تي من نضرب درب كامل عرفت؟ بنوقف تحت، واحد يشيل واحد يعق. بس ان شاء الله ال ship في غير هناك. هات الاخيرة. في بعد كم واحدة عندك نصر؟ بس اخر واحدة. اخر واحد تعال نطلع، بس ما مرة نشيلهم كلهم ترى. افا الحين ما يزت لك، الحين بيصير كوكب ثاني، اذا ما عيبتك هناك يعني خلاص جيج. بشيل ال thruster، انا بصير اشوف اذا يركب شي، بس ابى اشوف اذا يركب، بصير سيد ال ship. okay السيارة 6 wheel مالنا. يا حبيبي درب خايس يا ريت، تصميمنا كله كترة، ما نعرف نحفر. بس هذا اكثر كف طولنا فيه تعال. ايه حمينا كل شيء فيه يا ريال. اوف ninja loot سوينا. مالنا تعرف شو نسوي؟ نرد له هني بعد مرة نشيل ال tether زاد كله يا ريال. يركب نصر. ركبته. زي هذا okay. يا انك تحت. كم مكان كم research شيء؟ ادري والله. منو فوق؟ حمل كم research نركب؟ اخ طحت. ما اعرف ترى. كل حبتين فوق بعض research واحد. بس ثلاثة. بس يعني. ثلاثة؟ كل واحد يشيل حبة مرة واحدة. تعالوا. ما في شيء تحت صح؟ اوه يا الحمد لله، تعرف معاناة الكهرباء بس في اللعبة هاي. ايه. شوف وين ركبت thruster؟ ايه شفتك. اظن ما في مكان حق ثلاثة ها؟ بالضبط. ايه ما في مكان بعد حق ركبت واحد ورا. اشكرك. بس واحد زيادة. ما في مكان؟ لا. خلاص. ما فرمنا ترى بس برايه. ايه عادي عادي عادي. حمد بتسوق؟ لا لا سوق سوق سوق. سوق سوق نصر، خليني اريح. متى اسوق؟ يلا. ول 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 ول. بعدله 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 خلك. اثنين مجلوبين. بس خلاص هات room ترى بس سهل صح؟ خلنا بعدل هذاك عليه. مفروض. خيبت. ها؟ لا لا ها نحن نوصلها بكابلات اصلا عرفت؟ الحين براويك. السيارة هاي اصلا قطعة تسويها ما تسويها قطعة واحدة. شوف الحمل. يركب يركب. ركب؟ يلا. تعال نصر خلنا بسوق انا يلا. يلا نصر يركب. اذا ما في مهب عاد بنوقف نص الدرب، عاد يفضي علينا. هاي لازم مال البيض تشتغل يا الحمد. عاد هني نعرف الدرب، كوكب الجديد الله اعلم. ول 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 طرت. قلت تعرف الدرب جبت العيد. كان اقول لك رايحين انا شوي ها سيب تعشى بي. okay. اقول لك نحن رايحين ردينا على الكهف هذا من ساعتين وشيء، من انت روحت. هوب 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 هوب. لحظة، في resource هنا طايح على الارض، دقيقة. ليش كل ما انزل يستوي له flip؟ شو السالفة؟ بس ماشي okay. انا الحين ما اسوق، انت تسوق الحين؟ شوف جرب. تبتي. اخ تتمسخر. تمزح. اي والله. لا لحظة، انت عالق ترى، عالق. ما ادري عالق ولا إيه. لا مش عالق المفروض. بس انت نزلت من السيارة؟ لا. اخ. بس انا ركبت وراك، المفروض انا اسوق. الحين شوف. لا. ما يتحرك؟ لا. عندنا TMT. اركب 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 شوي. تعال تعال بيب compound بي دقيقة. لا ماشي الحين نصور اذا يسوق ما نقدر، هاي مشكلته. من الصبح تعال. يا حبيبي انترست الشنطة عندي، لحظة خلني اعبي. ليش عندي organic انا هنا؟ ايوه مش وقت العاصفة. دامك في السيارة امورك طيبة ترى. حلو. ما رمت تسوق صح؟ هاي مصيبة يا أخي، نبي نسوق كيف الترتيب؟ يا حبيبي يا حبيبي، شوف ال thruster اللي قدام بنسوي فيه مركبة الحين. ول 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 ولي يا ولي يا ولي يا ويللي. شوف كيف ياس العاصفة تدف السيارة دف. يخرب بيتها. نصور مرة واقف في حصان مات. من قاعد ضحك عليه. دام راح الحصة خلينا ننزل بسريب compound. والله هاي اللعبة الحين انتي. في resin قدام؟ الحين والله لما يحاول كوكب ثاني. السيارة قاعد ترجع شوي شوي ترى، راح رجعت. خليل ترجع السيارة. وين ترجع؟ قاعد تصير اسرع واسرع شوف. يا حبيبي كيف ترتيب؟ وقفت. كيف ترتيب؟ مرة مش لنا صور. في سلاح رميتها راسه. لحظة. مرة مش الكرسي حتى من مكانه. ابا المفروض يكون في option يا اخي. شو بالطريقة هاي؟ والله قلت بستغل بجيب سامان بس يصير يتعشى. الموضوع طويل. يا حبيبي انا بدقره. بربتي 5 دقائق بداخل السيارة. ها؟ ترى هني معانا الحين. ابى اسوق. والحل حمد؟ ما يردش. وها هنا زين. سالفة شي نوقف ترى هني شوي.